كيبكيو، هذا هو الهدف ديالنا. الحمد لله. بالنسبة لي انا غادي نهضر لك على واحد الحاجة اللي شخصيه، كنظن من هنا 4 شهور ولا هذا كنت كنفكر انني نحبس الكره. الشكر الكبير كيرجع لهذا السيد اللي خلاني واحد من بين الابطال اليوم، اللي اليوم كيشرفوا الراية ديال المنتخب الوطني. دزت من فترة صعيبه، ولكن ربي دائما كيعوضك بشي حاجة اللي مزيانه. ايمان ديال ربي كان كبير، والدور ديال العائلة ديالي الكبيرة ولا الزوجة ديالي كان مهم في واحد المسار ديال الحياة ديالي. انا اليوم اكثر انسان سعيد لانني دخلت التاريخ ديال اللاعبين ديال المنتخب المغربي. كنبغي نشكر اي واحد وقف معايا في هذيك الفترة لانني.